السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار عليكم حبيباتي الغاليات. جيت وجبت لكم موديلات هبال في تصديرة العروس. شوفوا لي هذا الكراكو الأبيض ما شاء الله، تحفة تحفة تحفة. كذلك الأسود نتاعو كراكو ما شاء الله للتصديرة روعة. شوفوا كيفاه chargé من 3 قطع، موديل روعة روعة ما شاء الله على الايادي الجزائرية واش تخرج. شوفوا لي تاني نفس الموديل في ال bleu nuit او ال bleu roi. شوفوا ما شاء الله تحفة تحفة فنية، كذلك من 3 قطع. شوفوا البرنوس نتاعو كيفاه متحوف، جايب الفولار ومطرز على الحافة، موديل ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا بدون برنوس، روعة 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 ما شاء الله. شوفوا لي تاني هاد القندورة القبائلية جاية poisson من تحت وجاية تحفة فنية ما شاء الله عليها، كذلك هي بالبرنوس. شوفوا روعة روعة للتصديرة للعروس الجزائرية، تزيد فيها النص. محلاه تراثنا ومحلاه لباسنا التقليدي. كذلك القندورة القبائلية تاني تحفة فنية هنايا، موديل روعة كذلك، والله ما شاء الله عليهم. موديلات 2025 تحفة تحفة. هكا تحبي تكري أو تحبي تشري قطع أو قطعتين والباقي كراء. شوفوا لي تاني هذا الموديل، شوفوا قطعة فنية مميزة جاية كلوش من الأسفل، الذراعين جايين bateau مع الرقبة، تحفة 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 ما شاء الله. البنات نفكركم اللي ما اشتركتش بالقناة تشترك وتفعل الجرس، هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلوش عليا بال like والتعليقات. كذلك شوفوا لي الملحفة الجزائرية الشاوية العصرية، تحفة فنية ما شاء الله، تصميم مبتكر جديد روعة، لمسة جزائرية عصرية مميزة ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا لي التليجة من فوق كيفاه جاية روعة. شوفوا لي تاني في الأزرق نتاعها مميزة، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. لباسنا متعدد بتعدد ولاياتنا، وحنايا نفتخروا بكل اللباس وهذا شرف لينا. موديلات روعة روعة. شوفوا عن مقروبة، شوفوا الخلف ديالها، موديل يستحق اللباس ويستحق الفخر به ما شاء الله. الملحفة الشوية العصرية طبعا تحفة، كتصديرة روعة للعروس تزيد فيها النص. والله ما شاء الله. كذلك شوفوا لي هذا القفطان جاي روعة روعة كتصديرة كلباس هكا الوحدة اللي كي زوجت، موديل العراسي وموديل للتصديرة روعة، ما هو ال chargé كيما راكم تشوفوا، من تحت جاي بالبروكار ومن فوق جاي بالتيل او بالاورغونزا. شوفوا ما شاء الله كيفاش جاي عريض وكيفاش جاي مستوي. كذلك شوفوا لي هاد القندوره روعه روعه كيفاش مطرزه وكيفاش جميلة جدا، موديلات ما شاء الله عليهم، والله تحفة تحفة فنية. لباسنا التقليدي المعصرا بلمسات جديدة 2025. أنا جبت لكم موديلات جديدة هكذا تدو نظرة على ما هو جديد، وأي عروسة حابة تكري أو بنت حابة معروضة la salle وحابة تفحشش روحها. شوفوا لي هذا الموديل جاي midi روعة روعة بناتي، شوفوا لي تحفة. قطع روعه روعه. كذلك هذا الموديل تحفة تاع قبائلي كذلك. كما قلت لكم البنات هكذا تدو نظرة على واش كاين في 2025، يعني موضة 2025. هكا العرايس ولا وحدة عروسة وكرات تصديرتها وحب وتعرضت هكا تقدر تكري كعبة باهية تحمر بها وجهها في la salle قدام احباباتها وقدام la famille نتاع الزوج نتاعها. كذلك نروحوا للغرب ونروحوا للبلوزة الوهرانية، ما شاء الله عليها، غنية عن التعريف، غنية عن الوصف دائما وأبدا، تحفة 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 ما شاء الله عليها، والله ما شاء الله ما شاء الله. كذلك هي دخلت دائما وأبدا في تصديرة ما شاء الله. شوفوا عن قرب، شوفوا لي في الموف تاني قطعة أخرى مختلفة جاية في الموف. جبت لكم من كل موديل قطعة، قطعتين أو ثلاث، هكا نديو نظرة على ما هو جديد. ما شاء الله عليها، والله تحفة فنية. البنات نعاود نفكركم اللي ما اشتركتش بالقناة تشترك وتفعل الجرس هكذا يوصلك كل ما هو جديد. اما المشتركات الغاليات ما تبخلوش عليا بال like، ما تبخلوش عليا بتعليقاتكم فضلا وليس امرا. شوفوا لي تاني هذه القطعة الرابعة من القندورة الوهرانية، تحفة فنية، جمال له جمال، والله ما شاء الله. البنات انا نخليكم مع باقي الفيديو تشوفوا هذه التحف الفنية وهذا القطع المميزة وهذا التصاميم المبتكره تاع 2025. ما تراطوش الفيديو وما تقطعوش الفيديو، كملوه للاخير. انا اترككم في رعاية الله وحفظه مع باقي الفيديو، والى اللقاء.